عليكم الاخوان، كي دايرين؟ صباح الخير عليكم، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في عطر جديد وفيديو جديد. Fusion Intense كما كتشوفوا قدامكم، Maison الهمبره 80 ml، ريحه كتحاكي العطر ديال Tom Ford F Fabuleux ولا F Fabulous. دابا نحط لكم الصورة باش تقراو السمية كاملة حيت فيها شوية ديال تخسر الهضره، mais هما بالعاني داروها باش يجذبوا الناس انهم يشريو العطر ديالهم اللي هو Tom Ford. كما كتعرفوا العطر سميتو Fusion Intense، كان سميتو Fabulous Intense، غير هما بدلوا له السميه. المهم Fabulous Intense راه قليله دابا في السوق، اللي زعما اللي غيلقاها ما حالش واش تلقاوها دابا، راه ولات سميتها Fusion Intense. المهم عطر شتوي خريفي ربيعي، فيه الخشب، فيه الجلد، فيه اللوز، sucré poudré، عطر رائع، نتمنى انكم تجربوه. تبارك الله عليكم.